ونحيت شوية مرقه خليتها تبرد، وعندي المعدنوس والقارص وحبه بيض باش نديرو العقدة تاعنا للشوربه البيضاء. كنا نديرو في القارص ونزيدو هذيك الحبة تاع البيض مع المعدنوس، هذه هي العقدة الاصلية تاع الشوربة البيضاء. كما كنتو تشوفوا حنا درنا ال bol تاع ال vermicelle وطلعنا يعني التمريقه تاع الشوربة درناها كبيرة باش يعني الشوربة تاعنا ما تجيناش بزاف ماهية. وهذيك العقدة ونطفوا على الفرن تاعنا ونحركوا مليح الشوربة تاعنا، والفرن نكونوا نطفوا له، وبهذيك السخانه نكملوا يعني العقدة تاعنا تاخذ غير بالسخانه. وهذه هي الشوربة الاصلية تاع ناس العاصمة، الشوربة البيضاء، وموجودة على قناتي، يعني حطيتها بزاف حكيمة العاصمة، تدخلوا على قناتي وتصيبوا بزاف الاطباق العاصميه. الشوربة العاصميه اللي حضرتها نقول لكم الشوربة انا اليوم هي فطورنا في رمضان، وزدنا لها هذيك الرشه تاع المعدنوس ورافقناها بالقارص. نوريكم الشوربة العاصميه ونقول لكم بنينه بزاف، يعني ناس العاصمة كانوا يحضروها ما في شهر رمضان الكريم، وانا من الناس اللي مازلني نحضر الشوربة في داري. وان شاء الله الشوربة هاد العاصميه يعني تحبوها وتحضروها العائلة تاعكم، ونقول لكم ولا درتوها العائلة تاعكم تاكلوها بالصحة. وما بقى لي غير نقول لكم صحة فطوركم وفي امان الله.